مرحبا بكم مرة أخرى. نحاول نشوفوا الكوبري اللي بقى. دونك الفيديو ما كفاش. الفيديو جا طويل شوية وما كفاش الوقت باش نكمل الكليب الكل. بالنسبة للتي ار بي، تي ار بي في فرصة حبيت نبدأ به هو الأولاني. نشوفوا على ديلي زون هذيا متاع السيبور، وعندنا زون دو ريزيستانس أخرى، والريزيستانس الكبيرة اللي هي أكثر بلاصة وصل لها سعر اللي هي $162. باش نحاولو نهبطو لهنا على الهاشتاج. دونك الأناليز حاضرة، لكن باش نحاول نرجع لنا شوية نشوفو اللي الفوليوم فما فوليوم كبير في المنطقة هذيا اللي هي متاع $38 حتىش ل $43. نحاولو نهبطو على 4 سوايع، نفس البلاصة نلقاو فيها فوليوم كبير. لهنا عندنا ترند طالع، فما ترند ساعة كان هابط على الديلي تكسر لهنا، بعدو صار طلوع كبير خاطر نحنا على الديلي لهنا نحكيو على 34% 35%. في الأربع سوايع نجيو نشوفو اللي نلقاو ترند طالع وقع الاحترام متاعو. شوفو لنا، شوفوا لهنا. وأهم حاجة اللي عندنا فوليوم كبير في البلاصة هذي، في المنطقة هذي اللي هي زادة سيبور كانت ريزيستانس، وتوا نجمو نعتبروها سيبور. الصفقة متاعنا بالطبيعة باش تكون مع الترند ومع السيبور هذايا. الوقت الخسارة متاعي 5%، الربح متاعي يجم يوصل حتىش 25%، يعني فوا 5. باش تريسكي $5 باش تربح $25، باش تريسكي $100 باش تربح $2500. دونك الهدف متاعي هو $52، والوقت الخسارة متاعي قريب برشا اللي هو في $39.75. نعاودو نحاولو نذكرو اللي السعر توا في $44، فما تفاعل باهي مع الترند. وعندنا ديجا دوجي، شوفوا عندنا شمعة دوجي لهنا. بالطبيعة ماهيش مخاطرة كبيرة برشا 5%، لكن الربح باش يكون أكبر. بالنسبة لل RSI لوطا نشوفو اللي هو باش يحاول يخترق عبارة ترند صغير هذاك، يكون فما تشبع متاع شراء. دونك يكون فما تشبع متاع شراء باش نحاولو نسكرو الصفقة متاعنا. باهي، بالنسبة لل SRM USDT، كي نجيو نشوفو الشارت كلو على ديلي نلقاو اللي فما منطقة واضحة جدا اللي هي ديما تأثر في السعر، اللي هي 3.9 ل4 سامحوني $3.79. نحاولو نشوفو كيفاش تعامل معها السعر أول مرة وقت اللي بدات العملة. المرة الثانية شوفو لهنا كيفاش تعامل معها، كيف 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 برشا مرات. يعني فما نقطة فاصلة، عبارة السعر هذايا يتسمى نقطة فاصلة للعملة. باش نحاولو نصوروها مرة أخرى ونبنيو عليها الأناليز نتاعنا. باش نختار الأماكن اللي فيها طبيعة لهنا ديما القمة التاريخية هي مقاومة، والقاع التاريخي يعتبر دعم. منيش باش نحسب الشمعة هذي خاطرها شمعة الارتداد بالطبيعة. نحاول نحط خط لهنا وإلى دعم لنا. نزلنا لهنا بعد ياسر، نجيو نشوفو أول حاجة صارت اللي هي كان فما ترند كبير ياسر. نزلنا نحكيو على ديل، نزلنا على فريم اليومي، كان فما ترند صاعد وقع اختراقه، ولهنا نشوفو كيفاش تعامل معاه، وبعدها السعر هبط اللوطة. باش نحاولو نقربو خاطر هذايا كلو فات ما ينفعنيش حاليا. نفس الشي نحاولو نصورو ترند هابط.
وقع الاختراق نتاعو لهنا، شوفوا فما إعادة اختبار، فما إعادة اختبار للترند لهنا. به السعر توا في شنو قاعد يعمل بالضبط؟ نلقاو ترند صاعد وفما احترام كبير للسعر توا في الاس ار ام، فما احترام كبير للترند هذا. به كيف عندنا حاجتين، عندنا وقف الخسارة يجي بيكون لهنا في النقطة هذه إذا كان صار اختراق متاع القيعان متاع لي بوجي هاذوما، والهدف متاعنا يكون الفوق. باهي توا الفرصة تنجم تكون فاتتنا، الفرصة حاليا اللي يسأل على تسأل على الصفقة هذه تنجم تكون فاتتنا، خاطر كان باش يكون ستوب لوز لهنا والتي بي متاعنا كان باش يكون أكثر 12، كان باش يكون الهدف متاعنا 24. إذا كان نحكيو على صفقة هي صفقة جيدة، باش نحاول نشوف الفوليوم. نلقاو إلي المستوى هذايا مستوى جيد للبيع للعباد اللي تخدم فيوتشر، نلقاو إلي مستوى $5 هو مستوى جيد للبيع. بالنسبة لتوا نتوقع إلي الصفقة فاتتنا شوية، اللي يحب يخلط عليها يجي يحط ستوب لوز نتاعو لهنا $3.63، 12%، والربح 24% اللي هو في $5.16. بالنسبة للإيثيروم حابين نخليه للآخر، خاطر نتصور اللي العباد كلها تستنى في فرصة عليه. بالطبيعة الناس الكل سمعت اللي إيلون ماسك عنده كمية من الإيثيروم، هذاك علاش طلع السعر وصل حتىش $3000 بعد ما كان في المستويات هذيا متاع 2500 و 2800 والزون هذيك. نجيو نشوفو على الديلي وإلا على الويكلي. نجيو نشوفو على الويكلي، اخترنا المستويات متاعنا متاع الدعوم والمقاومات، وخلينا في السعر اللي فيه هو توا. على الديلي نعاود نرجع، عندي نفس الشيء زاد لهنا، عندي مقاومة وإلى دعم، هي وشنو بالضبط إذا كان فوق السعر وإلا تحت السعر. شوفوا لهنا كيفاش نتعامل مع السوق. نجيو نهبطو، دونك هي دعم. شوفوا كانت فما صفقة باهية ياسر لهنا، كي نحاولو نهبطو على الساعة نلقاو فما نموذج هارمونيك A B يساوي سي دي، نلقاو في مستوى جيد متاع شراء. باهي اسكو باش يكمل السوق الفوق والا لا؟ هذايا مربوط بحاجتين، مربوط اما بالترند هذايا بالطبيعة اللي احنا مصورين والا نجمو نصورو هكا، اذا كان كمل الاختراق نتاعو والا صارت إعادة اختبار نجمو نلقاو السوق الفوق. لهنا وين باش نستناو؟ باش نستناو كسر المستوى هذا، كسر القمة هذي، الكسر نتاع القمة هذيك في 3189 الزوج يجم يواصل الفوق، لكن المحبذ أن نشريو في إعادة الاختبار لهنا. إذا كان السوق عاود رجع الستوب لوز نتاعنا يكون تحت النموذج هذا اللي تكون قبل وإلا تحت لي بوجي هذوما، دونك 3% 2 فاصل دونك $2856. الوقت من الخسارة نتاعي، الهدف نتاعي يكون في نفس المستوى اللي هو 3146، يعني الوقت الخسارة 3%، الهدف 6%، يعني باش تريسكي $100 الربح يكون $200، وإلا أنت والإدارة رأس المال اللي قاعد تعتمد فيها.